البطاطا. اه يا نونا هنعمل بطاطا، مش لسه الدنيا ما بردتش؟ ما بردتش ايه ده، انا شتيت، وادام شتيت خلاص يبقى الدنيا بردت. عندي حله على النار او عندي صينيه، والبطاطا دي انا مسكتها سلقتها. سلقتها مع ايه؟ سلقتها مع اللي قدامكم على الشاشه ده، بطاطا بالبشاميل. عندي بطاطا مقشراها مقطعاها حلقات، حطيت عليها نص كيلو سكر وكوبايه ميه او كوبايتين، وسبتها خدت اول غلوه ورحت موطيه النار عليها خالص علشان تبدا تستوي خالص. بعد ما استوت صفيتها وخدت اللي نزل السكر بتاعها اهو. ده السكر اللي نزل من البطاطا، ده السكر والسوائل اللي نزلت من البطاطا، علشان هعمل بيها ايه؟ هاخدها للبشاميل. الله ينور عليك يا ايمن. عندي حله على النار، هبدا ان انا، او عندي طاسه على النار، هبدا ان انا اعمل كده. ادي الحليب بتاعنا اهو، واروح مدوبه في النشا على البارد، على البارد بالشكل ده كده، ادوبه خالص. وعندي صينيه على النار، عندي حله، عندي كزرولة، ايا كان اللي انتوا هتشتغلوا بيه. ادوب كده علشان ما يبقاش فيه اي تكتلات، وما ينفعش ان انا احطها في الحليب سخن علشان ما تكتلش مني وتبوظ. دوبتها بالشكل ده كده، واروح واخداها على طول. انا محتاجه شويه نشا كمان عشان انا محتاجه البشاميل بتاعي ما يكونش ان هو خفيف، بالشكل ده كده تمام. تمام، عندي الصينيه او الحله اللي بعمل عليها على النار سخنه. بسم الله، اسمعوا بقى، بسم الله. ليه سخنتها؟ ها، ليه سخنتها؟ ليه سخنتها؟ اه، ليه خليتها سخنه؟ ايوه، الله ينور عليكي، علشان اول ما تنزل لبن عندنا اصلا مش سخن ولا دافي، ده ساقع، علشان اول ما تنزل معايا تشكل على طول وما تاخدش وقت. طيب القوام بتاعها انا ليه زودت نشا؟ زودت نشا يا ست الكل اللي بتتفرجي عليا دلوقتي، علشان انا عايزه القوام بتاعي يتقل، علشان اسكره واخففه بالعصاره بتاعه البطاطا اللي نزلت. لكن لو انا عملته خفيف يبقى دي ملهاش استخدام. هسكر بايه؟ ما عنديش سكر، هحط سكر تاني؟ طب ما انا واخده العصاره اهي. التطعيمه بتاعت البشاميل نفسه لازم يكون مديني لون مصفر شويه، ما يبقاش ابيض. عشان كده رحت مزوده البشاميل بتاعنا نشا علشان يبقى تقيل معايا. ارجع بعد كده احط عليه العصاره بتاعت البطاطا واشتغل بيها بطريقه سهله وبسيطه. نورتيني نورتيني نورتيني. بص كده يا حمدي، الخليط بتاعنا بدا يتقل وهو ده المطلوب. بص المنظر، بسم الله ما شاء الله، ايدينا تفضل فيه كده علشان يفضل كريمي زي ما احنا عايزين. شايف الشكل ده؟ بص تقل ازاي. ارجع في المرحله دي اروح عامله ايه؟ خفف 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 بالشكل ده كده، وارجع ايديا تمشي فيه تاني. بص المنظر، ما تقلقوش وتقولوا ده باظ ده كتل، لا بفضل ربنا ما عندناش ولا حاجه بتبوظ ولا حاجه. بص المنظر بقى كريمي اكتر. اروح واخداه كده وشايلاه على طول من على النار، ولا محتاج سكر ولا محتاج حاجه خالص. بصوا البكبكه، شايفين بيبكبك ازاي مع اننا شلناه من على النار وهو ده المطلوب معانا. اجيب الطاجن بتاعنا الحلو ده، واروح جايبه حبه من البشاميل كده، في الارضيه